ما غاديش تيقوا شنو وقع في الاخر ديال هذه الحلقة. قبل ما نبداو بغيت نشكركم بزاف على التعليقات الزوينين اللي كتخليو ليا في كل فيديو كنحطو، واللي مازال ما فهمش القصة من الاول يمشي يشوف الحلقة الاولى والثانية، حيت بلا بيهم ما غتفهموا والو في هذه الحلقة. وبلا ما نطول عليكم نبداو. كتبدا الحلقة ديالنا مع يونسو وهويسو وهما كيخنقوا في راجلها، ولكن هذا طبعا كان غير مشهد تخيلي، وهما كانوا ديك الساعة مازالين يلاه كيتدربوا على الطريقة باش يقتلوه. فجاة غادي يسمعوا الصوت ديال الباب كيتحل وصدق راجلها اللي جا. طبعا جا كيغوت ومعصب وكيعيط عليها بالجهد في الدار كاملة، وقال لها فين كنتي اليوم وعلاش مشيتي للجبل وشنو هذا ال message اللي وصلني كيقول لي باللي غدا عندي الطيارة. هنا هويسو كانت متوترة بزاف ووجهها كان كيبين باللي راها مخبيه شي حاجة، وهو فهم باللي كاينه شي حاجة ودخل باش يقلب الدار ولقى يونسو كاينه في البيت. قال لهم علاش كاينين بجوج في داري، اذا كتوجدوا شي حاجة. وبدا كيقلب الدار بلاصة بلاصة باش يعرف شنو مخبيين، حتى لقى الحبل اللي كانوا ناويين يخنقوه به مخبينه تحت المخدة، هزو وخنق به هويسو وبدا كيضرب فيهم بجوج. ولكن يونسو عتقاتها.